اكو قرار اتخذته واكتشفت بعدين على انه القرار غلط؟ شوف، هو قراراتنا مبنية من خطوات، يعني مجموعة خطوات تكون القرار النهائي، فممكن تخطأ بخطوة او تنخدع بمنطقة معينة تحسها منطقة امان، تخلي رجلك بيها وبعدين تكتشفها انه هي الخطوة خطا، فبوقتها تتراجع عن القرار كله. بنقدر نحكم على قرار كامل غلط. ما كان لازم. ما كان لازم اندفع وذيك العلاقة ادخلها. المفروض من ذاك الوقت ذيك الرسالة من مشكلتي مو نقطة ضعف، مشكلتي باليندلها. واصعب مراحل بالندم من تنطر روحك كلها. حبيتها.